السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كنتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير في احسن الظروف ان شاء الله يا ربي. اليوم بغيت نشارك معكم واحد الرنده صغيرة ديال الكمايم اللي كتجي بسيطة وسهلة للمبتدئات. هانتوما كتشوفوا، شوفوا تبارك الله كيف كتجي مزيونه. وخليكم معايا ان شاء الله نوريكم كيفاش تبداوها، وداغي ان شاء الله ربي تعلموها باذن الله. خليكم معايا. اول حاجة غنجيبو العقيق المهرس اللي تيكون زوين اللي ما كيتقشرش. كذلك غنجيبو الابره. هاد الابره هادي كتباع عند اللي كيبيعوا مواد ديال الخياطة. هادي زوينة الراندا وهي ديال العقيق، يعني كتدخل لك بسهولة العقيق. هادي كتباع رخيصة ماشي غالية، 5 دراهم. وشريوها عند مول اللي كيبيع اللوازم ديال الخياطة، قول لهم عطوني الابره ديال العقيق بالراندا. وهذه كتجي سهلة وما كتعذبكمش في الخياطة. يلا على بركة الله ان شاء الله يا ربي نبدا معكم الطريس ديالنا. اول حاجة غنثبتو الحرير اللي كيكون عندنا مبروم على 3. البديه راه كتكون سهلة. كنديرو هاد الطريقة، كنديرو غريزة قدامه. ملي كنديرو هاد جوج الغرزات كنجيو لهنا الوسط كنضربو غريزة، كنمشي لكم شوية باش ان شاء الله يا ربي يجيكم دريس ساهل. هانتوما كتبقى لي هاد تقريبا لهنايا كنضربو فيها باش نديرو 4 الغرزات. عاوتاني كتجيني تقريبا هنايا، عاوتاني كنديرو الغرزه الثانية. شفتوا راه ساهله. هانتوما هنا كيتسمى الغرزه الثانية. هانتوما كتشوفوا كملت 4 الغرزات، 1 2 3 4. هنا عندي 4 وهنا عندي 3. باش نكمل الغرز ديالي نضرب هنايا الضربة، هنايا دابا كملت 4 الغرز ديالي. طبعا نهبط بالغرز لهنايا ونرجع معكم. هانتوما اخواتي كتشوفوا ملي كملت 4 الغرزات ديالي كملتهم. دابا شنو غنعدل؟ دابا غنبدا باول عقيقة. هانتوما كنتمنى ان كلشي يكون واضح. كنخلي واحد الغريزة ونضرب في الغريزة الثانية. هاهي ملي خليت غرزه وتكيت في غرزه، دابا غادي نكمل الغرزات ديالي الجوج اللي باقي مازال هنايا الفوق. هانتوما ملي كملت الغرزات ديالي دابا كذلك غادي نهبط الغرزات اللي عندي كاينين هنا. كنحاول انني نسربي لكم فيديو شتيتو باش ما يجيش طويل. ها هو الغرزه الاولى، الغرزه الثانية. نمشي معكم شوية بشوية. دابا غادي نعمر الغرزات ديالي. كنضرب واحدة الفوق، كنضرب واحدة هنايا. دابا ملي تثبت في الثوب غنجي لهنا غنضرب في هاد الخيط هذا اللي كاين عندي هنايا في العقيقة. ودابا غندخل العقيقة الحرير. هانتوما دابا نقي 1 2 وغادي نضرب الغرزه الاخريه. هنا كتكمل لي الغرز ديالي. هانتوما كتشوفوا راه كلشي ساهل بصاي تركيز. دابا غادي نهبط الغرزه ديالي ونرجع معكم. هانتوما دابا باقا لي الحقيقة الاخريه. دابا كذلك غنضرب الغرزه الاولى، كذلك الغرزه الثانية اللي كاينه في العقيقة. دابا غندير العقيقة ديالي. هانتوما هذه الغرزه الاخريه اللي كتكون عندنا في الراس. صافي تنخدموا العقيقة ديالنا هادي. هانتوما اخواتي دابا بدات كتبان لينا الراندا ديالنا شوية مورا شوية. دابا غادي نهبط وغنبقى ماشية هاد الطريقة هادي. دابا طلعت 3 من لهنا، دابا خصني نهبط 3، يعني بهاد الراس هادي 3، باقي لي 2 دقيقات هنايا وتيتكون ليا المثلث ديالي. هانتوما الاخوات ملي هبط عملت واحد الغرزه واحدة، ودابا عندك هنايا باش نديرو العقيقة. هانتوما ساهله، كتبقى لي غرزه من الفوق. دابا غادي نرجع الغرزات اللي عندي هنايا، كنعمر الغرزه ديالي كاملين. هانتوما كنضرب ضربه هنايا فوق العقيقة وهنا واحدة باش كنكمل الغرز ديالي كاملين. هانتوما كتبقى لي غرزه الاخريه كنعدلها، وذلك غنثبت في الثوب. دابا العقيقة الاخريه اللي باش كتكمل لي المنظر ديال الرنده مثلث، ها هو تكملت ليا. ودابا غادي نمشي معكم هادي كما الرنده ديالنا ان شاء الله، تشوفوا كيفاش حصلنا عليها. هذه هي في الاخير كيفاش كنحصلوا عليها. هانتوما كتشوفوا كتجي مثلثة طالعه هابطة طالعه هابطة. كنتمنى لكم انكم تستافدوا مني، وهذا الفيديو يكون خفيف ظريف على قلوبكم. وعواشركم مبروكه، وعيد الاضحى العين ان شاء الله يا ربي، وتوجدوا شي جليلبات زوينين وبيدكم. يلا خوتي تهلاو في راسكم، فيديو جديد ان شاء الله ومع درس جديد ان شاء الله باذن الله. نتمنى لكم الخير، الى اللقاء.